لسيدي مسعود غير تما نبيك معايا. ايوا لا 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 باب عزون والكنية والباروس المشهور ازيد تقرقب حتى توصل نص سطارة. توحشت البهجة ما طولش نعمل نار جمار اللحوم شعلة نهار سميم موجتي ما فيها تحوي رياحتي هنشعلة ما فيها بحور طرهطي لعيب عليك نتي مهنية سرورة في غاية الزهو وانا في تهوي خلي في ذاتي مهولة والطبيعة ديال الصورة جميلة. ايوا الله الله لا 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 سألتني بهالغرام باش يصبر قلبي ما يداوي السمين علي اروحي بالفراق دالا جاتك الخيال ولا تنحينا وعيب عليك نتي مهدية سرورة في غاية الزهو وانا في تهويل خليتي ذاتي مهولة طقي عافية الصورة جميلة وهران الباهية لمسة العالية زاير الغالية ليل ونهار كزاية وهران الباهية لمسة العاصمة ليل ونهار كزاية. أيوة لا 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 خليتها في قلبك يا شحال عزيز عليك المرحومة فضيلة زينية لذات جميع خليتها في قلبك يا شحال عزيز عليا المرحومة فضيلة زينية لا لا جميع النسوان وهران الباهية المسا العالية زي الغالية ونهاركم زهير. ميرسي. اذا بصح بيناتنا genre imaginez تخيلوا فقط حتى المشاهدين رانا في عرس سمير تومي يغني ورشيد طحانوت يطيب ومنال ومروان يشطحوا. Qu'est-ce qu'on demande؟ واش يدير في هذا العرس؟ والله يدير سياسة انا في القهوة جماعة طلع جماعة حشمتي برك عروسه وراهي. بابا سؤال صعيب كاع. Non انا حشمت انا حشمت. يحوس على العروسة على العروسة. قال non mais رياض il n'a pas dit faux قال لك حشمت انيسة تقول العروس مروان ومنال العروس. مروان منال لا لا drogue حبسي la drogue حبسي لا إلها زميلة عمل زميلة عمل. هاكم نحيتونا. منال بعد la dédicace ديال امك اللي نموت عليها la maman راهي زميلة عمل ونفدكم public شوية شوية شوية. لا نحيتونا oui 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 مكاتب الله. طبعا avec tous mes respects ما شاء الله والله الله يبارك. Tous mes respects نديرو في اسمو في l'anglais. Tous mes respects. الله الله عليك. الله ما شاء الله الله يبارك برافو. ما شاء الله. سجيك. Merci. Ça fait plaisir كي نشوفوا قاعدة عاصميه مع هكذا كامل لابسين مليح كاع الاناقة. صاني bon قدامك. صاني bon يعني هذا اللي ما شربناش منه على بالك ولا جب لي ربي جب لي ربي انايا جابوه غير باش نكون بالك assortie معاه على ال rouge à lèvres. Parce que ما قالوا لنا شربوا ولا l'arrière-plan ديالي تاع الجزائرية. Je pense parce que كاين بزاف راهم يتسائلوا يعني est-ce que هذوما انواع تاع صاني بون ولا لا لا لازم نقولوا للمشاهد نديروه في Publicité ولا شبعت. اذا هذه الشربات بعثوها لنا لانهم يحبونا. C'est le même تاع العام اللي فات. واش ما بن عيسى كيما تاع العام اللي فات. بن عيسى شربات بن عيسى شربات بن عيسات كاين بن عويت بن عينات. اذا نوجهوا له تحية كمان نوجهوا له تحية بن عيسات. شندس وغسان الا يتقدران. شندس وغسان.